السلام عليكم، مرحبا بكم في لاشين تاعكم دالي كوك سون غلوتين. اليوم جبت لكم دي غاتو ساهلين، دي غاتو سيك جاو شابين وساهلين كيما راكم تشوفوا. اون بليس طليتهم بالشوكولا هكذا باش كاع لي زونفون الدراري السيلياكيين يقدروا ياكلوهم. هما حاجه تاع الشوكولاته تيريهم. اون بليس لو غو تاعهم بنين. انا ما نطولش عليكم الهضره ونخليكم مع المقادير وطريقه التحضير ان شاء الله. دوكا ندوزو المقادير تاعنا. واش عندنا زوج حبات بيض كومبلي، نزيد لهم نص كاس سكر، اي كاس استعملوا نفس الكاس برك، قرصه ملح، نخلطهم بيان، نخلط كلش. دوكا واش نزيد لهم نص كاس زيت، الكاس اللي قست به السكر نقيس به الزيت، نص كاس زيت تاني. نزيد نخلط لوتو. دوكا واش نبدا ندير، نزيد المايزينا تاعنا. انا هنايا خيرت المايزينا باسكو الفارينه شويه ناقصه. ميتين وخمسين غرام مايزينا، نسيت ما قلتلكمش هكذا باش كامل نديرو حلوة العيد. مايزينا متوفره ماشي كيما لا فارين سون غلوتين. فوالا دوك بعد ما ولاتنا العجينه تاعنا بهاد لا تيكستور، نحبسو ما نزيدولهاش المايزينا اللي هي 250 غرام. دوكا واش نديرو، نرش سوغ لا طابل دو طرافاي مايزينا تاني باش يسهل عليا الفتح تاعها، باش كي نحلها تجيني فاسيل في الخدمه. ميم يديا ندير لهم شويه مايزينا. واش ندير، ناخذ بالنص فوالا، نجيب الحلال تاعي هو تاني نرشو بالمايزينا. فوالا لازم ما نرققوهاش بزاف، نخلوها بهذا السمك. دوكا نجيبو اي طابع حبينا نحلو به، حبينا نشكلوه نقدروا ما نشكلوهاش بالطابع، نقسموها غير بالجراره. مي انا اليوم حندير عده اشكال هكا باش تخرج لي منوعه في الاشكال. فوالا انا هنا كنت وجدت ديجا سنيوه درت لا بابي كويسون، وكمان نزيد نرشها بشويه مايزينا. دوك نجيب المول تاعي اللي نرشوه هو تاني بالمايزينا باش والو ما يلصق لي. جميع مول نديرو نرشو بالمايزينا ونبدا نطبعهم كامل. لازم تجينا شويه خشينه كمان بهذا السمك. نديرهم كامل في البلاطو تاعي، نكمل نطبع ونولي لكم. دوك انا بعد ما كملت شكلت كامل السنيوه تاعي الاولانيه، نديرها في الفوغ على درجه حراره 180 قيس 15 دقيقه 15 مينوت ونحيها. لو طون نكمل كامل العجينه اللي قعدت لي، نزيد السنيوات اللي قعدوا ونقول لكم شحال من حبه تخرج لي. بعد ما طيبتهم كامل خرجت لي واحد 50 حبه، حوالي 50 حبه طابوا لي بهذا الشكل. دوك انا هنايا عندي شوكولا
دوك انا هنا عندي شوكولا تاع الكلاصاج ذوبتها، استعملت هذه الوجدان، سي مونسيوني سون غلوتين. فوالا مكتوب فيها بدون غلوتين. نزيد لها مغرفه زيت باش تجينا بغيونط. هنا يعني التزيين اختياري، انا حبيت برك نشبعهم، تقدروا ما تقارديهم هكا، ديروا عليهم غير شويه سكر غلاس. هدايا لي توجور نستعملو كيما قلت لكم في لي فيديو اللي فاتوا، نستعملو باسكو مخدوم ا باز دو سكر ونشا الذره، ماشي مخلط. هاد لامر دوك انا كاين اللي نطليهم بالشوكولا وكاينين ندير لهم سكر غلاس. نوعت هنا شويه، درت نواه كوكو، كاكاو، هادوما فيرميسيل دو شوكولا. هكذا نوعو شويه ونشبحوهم. دوك انا نكمل نطليهم ونشبعهم نولي لكم ان شاء الله في طبق. فوالا كيش خرجوا لي الشكل تاعهم النهائي بعد ما طليتهم بالشوكولا، وكاين اللي درت لهم غير سكر غلاس، شبحتهم غير هكذاك. الشكل تاعهم خرج بزاف شباب سامبل، هكذا تقدروا تشربوه مع القهوه ولا مع لاتاي كيما حبيتوا. انا هذه لا غوسيت تاع نهار اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم، والى الوصفات الجايين ان شاء الله مع القناه ديالكم داليكوك سون غلوتين.